Alors, t'es ça, tes impressions? Oui. KTM? Ah. Ça marche bien. Donc, on va faire un échange. C'est beaucoup mieux pour moi, ça. Bon, allez. معني بي فرصة عمر ضيعها ليك مش معقول عيني قدام عينيك ده أكتر من اللي حلمت بيه جالي يوم اللي أنا مستنيه عشان
قالت لي روح يا مسكين، قالت لي روح يا مسكين، يا طولي نبع ريحان. لازم تعرف انك غدار وما منك نوى.